السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال المانجمنت دو سيمستر 1، ليكسبليكاسيون خاصة بالباشلور بكالوريوس اس ان ايكونومي جيستيون بجميع لي فيليير ديالو، اي اوسي بوغ لا ليسونس فوندامونتال اس ان، اي بوغ لي ستوديون اللي كيقراو مانجمنت ولا l'organisation des entreprises ou l'entreprise et son environnement, les différents établissements publics et privés. Donc la partie d'aujourd'hui c'est la partie numéro 32. فهاد البارتي ديال اليوم ان شاء الله اللي غتكون الابيزود رقم 4 ديال لي ستركتور دونتربريز. غنكملوا لي ستركتور دونتربريز، غنشوفوا ستركتور ستاف اند لاين. ستركتور ستاف اند لاين اللي هي تروازيام تيب دو ستركتور بعد ما درنا ستركتور هيرارشيك و ستركتور فونكسيونيل. دابا ستاف اند لاين، ستاف اند لاين اوسي كتسمى ستركتور هيرارشيكو فونكسيونيل، يعني جمع بيناتهم بجوج، جمع مع ستركتور هيرارشيك و ستركتور فونكسيونيل. دونك ستاف اند لاين ولا hiérarchico-fonctionnel. Donc, cette structure est un système qui cherche à cumuler les avantages et à éliminer les inconvénients de modèle hiérarchique et de la structure fonctionnelle. Donc, بالنسبة لهاد la structure هادي هي واحد la structure اللي كتحاول أنها تجمع بين structure hiérarchique و structure fonctionnelle، يعني أنها كتحاول أنها هذوك لي زافونتاج اللي هضرنا عليهم في ستركتور هيرارشيك و لي زافونتاج اللي هضرنا عليهم في ستركتور فونكسيونيل جمعناهم في ستركتور وحده، هما ستركتور ستاف اند لاين. وهذوك لي زونكونفينيون، هذوك السلبيات حاولنا ان نحيدوهم اليمينيهم. دونك هذه هي ستركتور اي ستاف اند لاين. دونك بالنسبه لهاد ستركتور il repose sur deux principes. جوج ديال لي برينسيپ. اول برينسيپ هو البرينسيپ دو لونيتي دو كوموندمون. لونيتي دو كوموندمون كيبان في لي لين، يعني فيرتيكال لي لين. هنا كنهضروا على لي لين هيرارشيك، سيتادير كو هادوك لي سيبوردوني ولا لي سالاريي عندهم ان سول شيف هيرارشيك اللي هو الشيف ديالهم هو اللي كيعطيهم. هنا كنهضروا على لا لوتوريتي توتال. دونك l'unité de commandement, c'est-à-dire que le pouvoir sultan appartient à des chefs hiérarchiques qui sont en ligne, qui sont les lignes. On a la ligne hiérarchique. Hado qui dispose d'une autorité générale. يعني هادوك اللي كاينين في les lignes عندهم autorité totale. Et là, les subordonnés ولا les salariés. Deuxième principe هو la spécialisation. La spécialisation فين كتكون في staff. يعني هادوك فيرتيكال، هذوك اوريزونتال عفوا. ستاف هو ايتا ماجور ولا كتعتبر لي فونكسيونيل. دونك شنو هو لا سبيسياليزيون؟ سي لو في دو ريسبونسابل كي كونساي مي كي نو ديسيد با اي اوبسيرف اي سون ستاف ايتا ماجور. دونك هنا في لي سبيسياليزاسيون يدوك واحد كيتسمى ايتا ماجور اللي هو لو ستاف اللي هو كيعطي غير دي كونساي، هو ريسبونسابل وكيعطي دي كونساي، لي كونساي لي ديفيرونت بيرسونيل وكيدير لوبسيرفاسيون، ولكن ما كيقررش. ولا كيقرر هما لي لين هيرارشيك. دونك سيت ستركتور سو كومبوز دو دوز اورغان كيما شفنا، كتكون من جوج ديال لي زورغان. كاين لي زورغان هيرارشيك اللي كتكون عندهم سول اوتوريتي ولا اوتوريتي توتال، وكاين اورغان جديد اللي هو الايتا ماجور. هذا ايتا ماجور تيكون بلاسي اوبري دي زورغان هيرارشيك، كيكون حدا لي زورغان هيرارشيك اللي هو عنده فونكسيون دو كونساي كيعطي النصائح، l'étude, préparation et de contrôle. Donc, il y a un exemple, il y a la fonction staff and line. Donc, direction générale, les rois, ligne hiérarchique, donc, il y a une ligne hiérarchique verticale. Donc, il y a une seule autorité. Il y a qui يحكم على هذا وكيحكم على هذا وكيحكم على هذا هذوك كيحكموا على هذا وهذا. هذا الشيء سميتو. وكاين هذا هو الايتا ماجور. ايتا ماجور. قلنا ان ليتا ماجور كيكون بري دو كيكون قريب لهذاك لي زورغان هيرارشيك. هما لي زورغان هيرارشيك كيكون قريب ليهم، يعني كيعطي دي كونساي، كيعطي دي بلانيفيكاسيون، كيدير لو كونترول، كيدير ليتود. هما دونك دابا نشوفوا لي زافونتاج لي زانكونفينيون ديال هاد ستركتور. لي زافونتاج ديالها سامبليسيتي اي لا سيباراسيون دو ريسبونسابل، يعني سامبل وكاين واحد لا سيباراسيون دو ريسبونسابل. كل ريسبونسابل عنده المسؤوليه ديالو.
il accroît la compétence de l'entreprise. يعني يمكن نخدموا بهاد structure la compétence de l'entreprise كتزاد. La décision peut être plus rationnelle. يعني أنا les décisions القرارات يكونوا بلي راسيونيل، يعني كنتاخدوا قرارات بلي راسيونيل، حيت كاين هذاك ليطا ماجور اللي كيعطي دي كونساي، كيقدم دي شوز اللي هما مزيانين بور لي ديسيزيون. لي انكونفينيون السلبيات لاباريسيون دي ستاف élève لو كو دو فونكسيونمون. ملي كيكونوا لي ستاف يعني ان لي كو ديال الفونكسيونمون ديال هاد لي ستاف كيطلب بزاف، دونك كيكونوا لي كو طالعين بزاف. دي ميزونطونت بوف سورجير اونتر لو ستاف اي لاين، يقدر يكون واحد سوء تفاهم اونتر لو ستاف ايتا ماجور و لي زورغان hiérarchiques. كاين مشكل ديال لو ريسك دو كونفيزيون اونتر لا ديتيرميناسيون دي ريسبونسابيلتي اون كا دو موفي ريزلتا، يعني كيقدر يكون واحد الخلط ديال شكون اللي مسؤول الا كانت موفي ريزلتا. مثلا خرجت واحد الريزلتا موفي، دونك ايسي شكون المسؤول؟ واش لي زورغان هيرارشيك ولا ستاف ولا ليطا ماجور؟ دونك هنا كيكون واحد الكونفيزيون، واحد الخلط. دونك اوسي كيكون لو ريسك دو سبستيسيون ديال ليطا ماجور و ريسبونسابل هيرارشيك. يقدر ان دوك لي ريسبونسابل هيرارشيك يبدلوا ليطا ماجور حيت هما المسؤولين. ريسك دو كوشير دو سيرفيس دو ليطا ماجور، هاد ليطا ماجور كيطلب السيرفيس ديالو كتطلب ديكو طالعين، دونك هادشي راه ماشي شي حاجه مزيانه بور لونتربريز. دونك جيسبر انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون اللي شرحت لكم فيها ستركتور ستاف اند لاين. دابا ساليناها، بقاو لينا جوج ديال لي ستركتور هما لي ستركتور ماتريسيال اي ستركتور ديفيزيونيل. دونك غنديرهم ان شاء الله في الفيديو جايين بالله تعالى. السلام عليكم.